إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. إن المتقين في ظلال وعيون. Para menepis ruku baris surat al-Mursalat ke-10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal muttaqina fi dhilalin wa 'uyun wa fawakiha mimma yashtahun. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين